خير. شكرا يا ولدي، شكرا شكرا. يا مرحبا. أهلا أهلا حفيدي، أهلا، حياك الله. كيف حالكم؟ حيا الله ولدي. شكرا على القهوة اللذيذة. ما شاء الله، جزاك الله خيرا. ما شاء الله، شكرا على البسكوت اللذيذ. بسم الله. لذيذ لذيذ. شكرا، جزاك الله خيرا. كيف حالكم يا أولادي؟ مبسوطين؟ أنا جدكم. أنا مين؟ تحبوا جدكم؟ أعطوه بوسة. وهذه بوسة مني. جزاكم الله خيرا. شكرا يا